لو في نصيحة واحدة هنصحها لأي حد قرر ان هو يهتم ببشرته، فهي ان انا ما بعدش عن الاساسيات. واللي اقصده هنا هو ان البي اتش مثلا بتاع البشرة هو 5.6. ال 5.6 انا لا اطلع عنهم ولا اقل عنهم، انا هفضل في نفس ال 5.6. اي حاجه هستخدمها تكون في نفس الرينج دوت، ما تقلش وما تزيدش. اي حاجه بقى من المطبخ، الليمون والطماطم والتفاح وخل التفاح والحاجات دي اوكي مفيده، فيها مضادات اكسده، بس البي اتش بتاعها لمجرد ان هو بعيد عن البي اتش بتاعي ده بيبوظ حاجه اسمها الميكروبيوم، اللي هي الطبقه الموجوده على سطح البشره، ودي لو باظت عامه بيحصل اكسده كبيره جدا وتضرر في حاجز البشره. تاني حاجه وهي برده ما بعدش عن البيزك بتاع درجه حراره الوش، لا اعلى قوي بدرجات الحراره ولا اقل قوي بدرجات الحراره. معلاش قوي واروح لحمامات البخار والحاجات دي، اصل انا عايزه افتح المسام، لا هي اساسا مش بوابات، احنا مش هنقعد نفتح ونقفل في المسام، مفيش الكلام ده. ولا نروح نجيب تلج ونوطى قوي بدرجات الحراره، عشان ده برده مضر جدا لحاجز البشره وساعات بيعمل حروق. واخر حاجه انصحكم بيها دايما هو ان انتوا تحافظوا على حاجز بشرتكم. كان عندنا حاجز بشره قوي، كانت عندنا بشره بيرفكت.